بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اليوم جيتكم بدرس جديد من دروس لغة الأندرويد، ويكون من أول الدروس وغادي يكون عبارة عن تطبيق. من بعد إن شاء الله من يلقى الوقت غادي نحاول كيفاش ندير الدروس من الأول. غادي نحاول كيفاش نشوفوا كيفاش نصاوبوا هاد بحال هاد الشكل. الناس كتكون ليست فيو فيها شنو؟ فيها ليماج، فيها لو نو، فيها البرينو، وفيها دات. نقدر نعمرها من باز دوني. حنا في هذا التطبيق ما غاديش نعمرها من باز دوني، ولكن غادي نعتبرو كلاس. تعاملي مع كلاس. الا كليكيت مثلا على شي اليمون كاين في هاد ليست فيو، شنو يطلع ليا؟ يطلع ليا لو نو والبرينو. يقدر يطلع ليا دي زانفورماسيون وحدين اخرين. المهم غادي نحاولوا كيفاش نشوفوا كيفاش نخدموا هاد، كيفاش نصاوبوا بحال هادي. ندخلوا الاندرويد ستوديو، نشدو هاد البروجي ما عندنا ما نديرو به دابا، ونكريو نوفو بروجي. شنو نديرو؟ ستارت ا نيو اندرويد ستوديو بروجيكت. نسميو البروجي ديالنا مثلا، نسميو مثلا ادابتر تيبي، حيت هنا غادي نستعملو بزاف ديال التقنيات، منهم الادابتر. نستعملو الادابتر. ندير نيكست. غادي نختار الابي اي اللي نخدمو عليه، يعني شنو يخدم من الابي اي 15 للفوق، ونخدموه في ليفون ولا الطابليت، سواء التليفون ولا طابليت. هنا يمكن لينا نخدمو بالسوايع بالتلفازات، معنا ما عندنا ما نديرو بهادشي، نخدموه غير بالتليفون ولا طابليت. نديرو نيكست. غادي نفتح واحد لاكتيفيتي تكون امتي. هنا بار ديفو كيطلع لي واحد لاكتيفيتي سميت لاكتيفيتي وسميه ديال لايوت، الديزاين ديالها. ندير فينيش. هنا بان البروجي كما قلنا. في هذا البروجي شنو فيه؟ لايوت، فيه دراوبل كيكون فيها دي زيماج، فيه لايوت كيكون فيها الديزاين، البارتي ديزاين اللي كتبان لينا هي دي بارتي ديزاين. الا كليكينا عليه جوج مرات غادي يطلع لنا التليفون، وغادي يطلع لنا الديزاين كيفاش نستعمل. فيها الفاريو كتكون فيها الكولور سترينغ ستايل، كنديرو فيها لي كولور ديالنا ولي ستايل ديالنا. اوكي. هنا بارتي جافا هي اللي كتحكم هي في هاد البارتي لايوت. بارتي جافا غادي نلقاو المين اكتيفيتي. هادي المين اكتيفيتي، لاكتيفيتي الاولانيه. جينا المانيفيست غادي نلقاو بان لاكتيفيتي الاولانيه هي اللي فيها الفلتر. كانوا بزاف ديال لي زاكتيفيتي، يعني لاكتيفيتي اللي غادي نبداو بها هي لاكتيفيتي 1. كنزيدو فيها هاد الفلتر. هاد الفلتر يعني كنقولوا بان لاكتيفيتي هي راه تكون غنديروا ليها الكومبيلاسيون هي هاد لاكتيفيتي 1. وكان مثلا بزاف ديال لي زاكتيفيتي غادي نهزو هاد الفلتر نحطوه في لاكتيفيتي اللي بغينا نديروا ليها الكومبيلاسيون. المهم ماشي هو الهدف ديالنا هو الدرس. الهدف ديالنا دابا غادي ندخلو نكريو هنا واحد كلاس جافا. شوف جافا نكريو كلاس. هاد الكلاس هنا ما كايناش في الباكيج، خاصني اجوتي الباكيج. داكشي علاش شنو خاصني ندير؟ ناجوتيها هنايا باش يتاجوتا حتى الباكيج مع باكيج مع باش يتاجوتا، باش تعرف بان كاينه في نفس الباكيج. غنسميه هنايا مثلا ادابتر كلاس بحال هكا. غادي ندير اوكي. هنا بار ديفو كيعطيونا الفيزيبيليتي بابليك، و الموديفايرز ما كاينش شي ابستراكت ولا شي حاجه. الموديفايرز كيكون نال. كندير اوكي هكا. هنا صاوبنا الكلاس ديالنا. دابا الكلاس ديالنا غادي نصاوبو لي نصاوبو لي زاتريبي ديالنا. شنو غادي يكون في هاد لاتريبي؟ سترينغ، تيب ديالو سترينغ. لو نو غادي يكون سترينغ برينو ديالنا مثلا يكون انت اج دو تيب اونتيي. ندير واحد بوين فيرغول هنايا. نشدو هاد لاتريبي ديالنا وغاديروا الايماج. ايماج غادي نشوفوا كيفاش غادي ندير ليها. ما غاديش نخدموها بالبايت كما كنستعملوا في الاي اس بي وفي لي زوت لونغاج. غنخدموا اونتي. غنوريكم من بعد علاش غادي نخدموا اونتي
ايماج نصاوبو انا واحد كونستريكتور بسيط. كونستريكتور كنديرو بابليك. هذا كونستريكتور بهاد الطريقه كنديرو بابليك سميه ديال الكلاس ادابتر كلاس. كنديرو لي زاتريبي ديالنا لي بارامتر ديالنا غادي يكونوا نفس لي زاتريبي ونبقاو نعيطوا عليهم سترينغ. شنو تكون نو نسميوها نو نسميو اي سميه نو باش ما نتلفناش سترينغ برينو. هادشي معروف، اللي ما عرفش هادشي خاصو يرجع يقرا شويه على لي كلاس. انت اج انت ايماج خليها نفس السميه، ولكن هنا فين تختلف. شنو غادي ندير؟ غنافيكتي هاد لاتريبي، غادي نافيكتي ليه هاد لونو. كيفاش كنديرو هاد القضيه؟ كنديرو داز كتعني بان هاد الكلاس الحاليه ديال نو اللي فيها لونو هاد لاتريبي شنو افيكتيو ليه داك البارامتر اللي نو. هادشي كما قلت غير لي كلاس عاديين. برينو سمحوا لي انايا غادي نديرو داز دوت اج ايكوال اج. غادي نديرو داز دوت ايماج خليتها نفس السميه ايماج. ماشي بالضروره انايا تكون نفس السميه، نقدروا نبدلوها. هي انا درتها باش تكون يعني تبان مزيان. يعني حدي انا انستونسي غادي انيسياليزي لي لي فالور لو نو برينو لاج ليماج. غادي نمشيو دابا للمانيفيست ولا نمشيو للمين اكتيفيتي. المين اكتيفيتي هنا كاين واحد الكلاس ابستراكت غادي نكستنديو من واحد لانترفاس دي كلاس ابستراكت. نسكري واحد كلاس في وسط لاكتيفيتي. كلاس اسمها كلاس. هاد كلاس نسميها مثلا دابتر كلاس. نسميو مثلا نبدلو السميه ديال هادي مثلا نسميوها ما نسميوهاش ادابتر كلاس، نسميوها ايتيديو. كلاس ايتيديو مثلا بحال هكا. كلاس ايتيديو اللي يكون فيها لو نو برينو مزيان. وهادي شنو نديرو ليها؟ كلاس ايتيديو. سينو غادي نكوبيو هادي، نكوبيو هادشي، نسيبريميو هاد الادابتر ديليت. اوكي نكريو كلاس نسميها كلاس ايتيديو بحال هكا باش تكون داكشي اورغانيزي شويه. سترينغ داكشي هو هداك. غادي نجي لهنايا غنصاوب واحد الكلاس نسميو ادابتر كلاس. ملي تكون كتيريتي اكستند هي ديك ليريطات كندير دو بوين في السي بليس اكستند. ملي تيكستند واحد الادابتر سميتها بيز ادابتر. هي هادي بيز ادابتر. هاد الكلاس كتعيط اوتوماتيكمون كتقولك شنو كتقولك؟ class adapter must either be declared abstract implement abstract method get item. خاصنا نامبليمونطيو دوك لي ميثود اللي كاينين تماك منهم get item. شنو كتجبد لي هاد الايتم؟ كتجبد لي الايتم اللي كاين في مثلا كلاس اللي خدينا هنا واحد ليست ديكلاريو ليه في وسط واحد اراي ليست ديال لي زيتيديو. تيب ديالها ايتيديو نسميوها مثلا ليست ايكوال نيو. انستونسيو هاد لوبجي ديال هاد اراي ديالنا اراي ليست شنو تكون ديال لي زيتيديو بحال هكا. يعني انا لوبجي شنو غادي نجبدو؟ غندخلو الليست وغادي نجبدو الجيت. شنو كنجبدو؟ بحال مثلا ملي كنديرو في السي كنديرو ال دو اي. هنا ما كنديروش ال دو اي في جافا. شنو كنديرو؟ جيت اندكس. السميه ديال الاندكس هنا شنو غادي يكون؟ هو البوزيسيون. هي السميه ديال البوزيسيون فين كاين داك اللين دوت. وغادي نجبدو شي اليمون نجبدوه نو مثلا بحال هكا. نخليوها اوبجيكت
هنا اوبجيكت يعني كي بصفه عامه، يعني كي هاد التيب كيما بغا يكون كيعرفو. سينو لا كنا عارفين نديرو سترينغ نخليو اوبجيكت ماشي مشكل. نديرو جيت، هادو هما اهم لي ميثود ابستراكت اللي خاصنا نعيطو عليه. جيت كونتنت يعني كتحسب ليا الكونت ديال الليست، شحال كاين عندي من عنصر كاين في الليست. روتور شنو كدير؟ ال دوت سايز، السايز هي اللي كتروتورني ليا شحال عندي من عنصر في الليست. تشوفوا هنا شنو قال لي عاوتاني جيت فيو. قبل ما نديرو جيت فيو جيت ايتمز اي دي، شنو ترتورني لي هادي؟ الاي دي ديالي. الاي دي ديالي هنا في هاد الحاله شنو غادي يكون؟ هو البوزيسيون. وعاد نشوفوا هادي مهمه هي الجيت فيو، يعني شنو كتجبد ليا؟ الفيو ديالي، الفيو اللي كاين هنايا على حسب الفيو اللي بغيت نجبد. جيت فيو هنا كتروتورني. هنا غادي نصاوب واحد الفيو ديالي، الفيو ديالي غادي نمشي للايوت، نكري مثلا واحد لايوت فينا نحطها. السورس ما نديرش السورس ديالها شنو غادي يكون؟ ريلاتيف. ندير لينير لايت، نسميه مثلا انفو. هاد لايوت ديالنا غادي نسميه انفو ديريكتوري لايوت. اوكي هنا صاوبنا واحد لايوت. دابا خاصنا نعيطو عليها من هاد المين. قبل من داكشي خاصنا نعمروها بدوك لي زانفورماسيون ديالنا. هاد لي زانفورماسيون ديالنا شنو فيهم؟ قلنا شنو غادي يكون فيهم؟ غادي يكون فيهم ايماج فيو، لايوت تكون فيها ايماج فيو، ليماج فيو. نكريسيو هنايا فوق اللينير، نحطو بارتي فوق شي ايماج، ما كاين هنا حتى شي ايماج، نحيدو هادي. غادي نجيو غادي نكريسيو واحد لي زيماج عندي هنايا، ندير كوبي، نخدمو هاد 3 ديال لي زيماج. هما لي زيماج ديال واحد الانيم سميتو ناروتو. المهم معنيش غادي نكريسيو، قلنا غادي نحطهم في الدراوبل. نجيو هنا ديرو باست، غادي يقول لي في الدراوبل 24 نحطهم انا في الدراوبل عادي. اوكي هاك مزيان. دابا غادي نسيري ليماج، نمشيو للبروجي نلقاو فيها هاد ليماج، اجوتيو هاد ليماج هادي. طلع ليا كبيره، غادي نحاول كيفاش نقاد في لا طاي ديالها. هاد ليماج ماشي راب كونتنت في الويد، ندير في الويد مثلا 50 دي بي، وفي الهايت حتى هي 50 دي بي. هكا مزيان. نقدروا نزيدو نكبروها شويه، المهم معليناش. نحاول كيفاش نقاد هاد اللينير، ما نرجعش لينير فيرتيكال يعني تكون بشكل عمودي. الا درتها اوريزونتال نديرها اوريزونتال احسن. نرجع للاورينتاسيون، شنو نرجع اوريزونتال. هكا مزيان. يعني يبقى ملي نبقى نكليسي غادي يبقى يكتب ليا كلشي اوريزونتال. ندير واحد تكست فيو خاص بلونه، تكست فيو الاولاني خاص بلونه، نكليسي هنايا اوتوماتيكون شي طلعت حداها. غادي ندير واحد تكست فيو اخر نكليسيه خاص باش بالبرينو، واحد تكست بوكس خاص بلاش. هنا غادي نحاول كيفاش نلعب على الديزاين، ندير بولد، نرجع بولد، نزيدو في السايز ديالو مثلا 18، نبدل الفونت فاميلي سون سيريف مونو، نديرو سون سيريف مزيان. فيزيبيليتي تكس صافي حتى لهنا مزيان. نديرو فونت سايز هنا مزيانه، تكس فا نديرو نورمال. هنا نخليهم عاديين ماشي مشكل، بارتي ديزاين حتى الاخر ونلعبو عليها هكا مزيان. دابا غادي نشوفو كيفاش نعيطو على هاد الانفو. فين كاينه في اللايوت، نعيطو عليها في البارتي اللي كاينه في لاكتيفيتي، يعني اجوتيها في لاكتيفيتي. كيفاش كنخدمو هادي؟ هنا فين كيلعب الانفليتر. شنو كتخلينا انتيغري واحد الفيشي اكس ام ال اللي كاين في لايوت في واحد البارتي في البروجي ديالي. هنا غادي ندخلو هنايا كما قلنا في الجيت فيو. هنا غادي نجبدو الفيو، ضروري خاصنا نجبدو انفليتر لايوت. بهادي كنجبدو الانفليتر لايوت، لايوت انفليتر، لايوت انفليتر.
انفليتر كتكون هنا ماجيسكيل، سمحوا لي لايت انفليتر. ما طلعتش حيت كاين واحد نيم سبيس نكتبوها بحال هكا حيت يطلع ليا في الفيو، ضروري غادي يطلع ليا واحد ليسباس نو سميتو فيو اندرويد فيو. شفتو هنايا غادي يطلع لي امبورطيها ليا سميتها الاندرويد فيو اندرويد فيو لايوت انفليتر. ضروري خاصها تطلع، يعني بقاو تردوا البال ملي تانستونسيو اوبجي، ملي تانستونسيو شي اوبجي نسميو انفليتر، نسميو لايوت انفليتر. ندير نيو ايكال غادي نجبد ديك الانفليت. كيفاش كندير جيت لايوت انفليتر بحال هكا. هنا شنو غادي نجبد الفيو ديالي، الفيو ديالي نسميها في. كيفاش كنجبد هاد الفيو؟ كنمشيو للانفليتر كندير لايوت انفليتر دوت تو انفليت. شنو غادي نديرو انفليت ديالنا ديال هاد اللامفو. كيفاش كندخلو ليها؟ كندخلو ب ريسورس دوت لايوت دوت انفو. احنا دخلنا ليها هنا كتعطيني واحد البارتي الثانيه الفيو جروب. ان شاء الله غادي هاد الانفليتر غادي نحاول كيفاش نشرحها مزيان في الدروس اللي جايين كيفاش كتستعمل. هنا عطيونا فيو جروب. البارامتر الثاني كيكون واحد الفيو جروب، يعني شنو الجروباج اللي بغينا نجبدو من هنايا من هاد الانفو. نجبدو هذا في النورمال ما ديما شنو كتكون الجروباج شنو كيكون الاي دي ديال هاد اللينيار، كنزيدو الاي دي ديال اللينيار هنايا. المهم ما ندخلش في التفاصيل بزاف حيت هذا درس بوحدو. هنا كنحاول كيفاش ندير لكم داك ليكزامبل كيفاش تستعملوا، يمكن لكم تزيدوا تقراو. هنا ندير نال يعني يجبد ليا كلشي الفيو جروب، ما كاين حتى شي فيو جروب ما نقدرش نجبد، بغيتو كله. بهذا الانفليتر بهذا الفيو شنو كتخلي ليا هاد الفيو الانفليتر شنو كتخلي اكسيدي لي زيليمون اللي كاينين في هاد الانفو، يعني بعيد عليه واخا بعيد عليه قدرنا اكسيديو ليه باش في هاد الانفليتر. كيفاش غادي ندير؟ هنا شنو غادي ندخلو؟ اول اليمون اللي كاين هنايا كي داير، نفترض بان عندنا تكست فيو عاد نشوفوا الايماج فيو. كيفاش نخدموا تكست فيو الاولاني ندخل لهنايا غيكون التيب ديالو تكست فيو. الناس اللي يلا غادي يشوفوا اول مره الاندرويد التكست فيو شنو كنديروا التيب، هذه التيب ديالو نسميوه مثلا لونو الاولاني لونو، وكنديروا جيت ولا كنديروا فاند، يعني باش كنجبدوا داك ليليمون اللي كاين هنايا اللي كاين في هاد الانفو كنديروا فاند، ولكن كما قلنا بداك الانفليتر باش كنقدروا ندخلوا. يعني شنو غادي نديروا؟ غنديروا في دوت الاسميه ديال هاد الفيو اللي فيها الانفليتر دوت فاند فيو باي اي دي، فاند فيو باي اي دي. هنا نكملوها ديريكت الى اي دي ار دوت اي دي دوت. هنا كيمشي ليا كاع لي زايدين اللي كاينين هنا من الاي دي اللي كاينين هنايا. شنو هو في التكست فيو الاولاني فيه تكست فيو، التكست فيو الثاني فيه تكست فيو 2 ودي تكست فيو 3. نديروهم على حساب كل واحد وندخلوا لهنايا نرجعوا نديروا التكست فيو كيطلعوا لي التكست فيو 1 بحال هكا. ولكن هنايا عندنا مشكل حيت هذا ما كيروتورني لياش تكست فيو. شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نكاستيو عليها على هاد التيب، على التيب نديرو كاست ديال التيب تكست فيو، نديرو كوبي باش ما نضيعوش الوقت، نديرو كولي حيت عندنا 3 ديال لي تكست فيو. هنا غادي تكون تكست فيو ديال برينو نسميو اي سميه، انا كترتيب كتنظيم كنسمي نفس السميه البرينو. هنا شنو غادي يكون نديروه في التكست فيو الثاني كما اتفقنا هو الثاني. هنا التكست فيو الثالث شنو نديرو هنايا لاج. دابا شنو هي المرحله الثانيه؟ المرحله الثانيه كنحاولوا كيفاش نجبدوا لي زيليمون اللي كاينين في هذوك التكست فيو اللي كاينين هنايا، التكست فيو وليماج اللي كاينين هنايا، وفين نحطوهم غادي نحطوهم في ديك الليست ديال لي زيتيديو، الليست ديال لي زيتيديو ديالي اللي كرييت في هذا الكلاس. حتى كلشي في الليست ديال لي زيتيديو ملي كنبقاو غادي نبقاو نعيطوا عليها انستونسيو ايتيديو ونطلعوا عادي. كيفاش كنديروا؟ نسينا واحد البارتي واحده اخرى ايماج فيو، شنو تكون ايماج فيو نسميوها ايماج، اسمها ايمج اي ام جي ايكوال
نكاستيو ديما نبقاو نكاستيو على هاد الايماج حيت باش تكونفيرتا التيب ديال الايماج، وغادي ندخلو لديك الفيو بوين فيلد. بهاد الطريقه كنقدروا ندخلو لديك الفيو اي دي دوت تكست فيو، وماشي تكست فيو، ايماج فيو، غتكون سميتها ايماج فيو. نجيو نقلبو هنايا غادي نلقاو سميتها ايماج فيو، هي هاديك. مزيان حتى لهنايا. شحال ديال الوقت؟ 20 دقيقة. نزيدو واحد شوية على ايماج فيو بحال هكا. بسطنا الايماج فيو ديالنا. شنو غادي نديرو؟ هنا غادي كما قلنا غادي نجبدو. شنو غندخلو لداك لونو وغادي نجبدو داكشي اللي كاين في داك الايماج فيو. شنو كنديرو؟ سيت تكست. باش كنجبدو سيت تكست شنو كنحطو في داك لونو؟ كنحطو في هاد لونو انفو تكست فيو الاولاني، كنحطو فيها داكشي اللي لقينا في الليست. هادشي اللي قلنا. غادي ندخلو لليست وغادي ندخلو get index. هنا ماشي الاندكس، شنو غيكون؟ البوزيسيون، يعني البوزيسيون الاولانيه. شنو غادي نجبد لنا؟ لونو. نفس الميثود غادي نديرها البرينو ونديرها لاج. برينو ونديرها get هنايا برينو، هنايا لاج نجيت اج بحال هكا. نزيدو واحد القوس. لاحظت واحد الحاجه، هادو كلهم التيب ديالهم شي تكست، شي تكست فيو تكست. هذا التيب ديالهم سترينغ، ولكن هذا التيب ديالو اونتي، يعني ضروري خاصنا نديرو كاستيو. سينو الا مبغيناش كاستيو نحولوه لسترينغ. كيفاش نديرو سترينغ؟ جوج طريقات. نديرو بحال هكا ونديرو بليس، نكون كاطيني واحد الفيد مع هادي، يعني حتى هكا تحولات لاش تشيند كاركتير. سينو غادي نديرو بير زي بحال هكا، نديرو سترينغ ونديرو value of string value of string value of. هذه الطريقه الثانيه. دابا غادي نشوفوا عاوتاني ليماج فيو. كيفاش نديرو ليماج فيو؟ غادي نديرو ايماج سميتها ايماج ايكوال. شنو نديرو؟ دوت ماشي ايكوال، دوت get image source، يعني كنجبدو لي سورس ديال الايماج. ايماج سورس بحال هكا. ايماج ريسورس، سمحولي ماشي سورس، ايماج ريسورس، ايماج ريسورس. اش ما طلعتش؟ get image ماشي get، سمحولي ماشي get set، يعني نحطوه فيها set image resource. مديوش عليا حتى رمضان. هنا كيكون كياخد تيب اي دي. شنو هاد الاي دي اللي ياخد؟ غادي يدخل ليا الاول ايماج اللي كاينه عندنا هنايا اللي حطيناها. ندير ار دوت اي دي دوت ايماج فيو. هنا ماشي ار دوت اي دي، ولكن يدخل ليا شنو قلنا نحطو فيها الليست ال دوت get position. سمحوا لي انايا تير جبت البوزيسيون، غادي نجبدو من ديك الليست البوزيسيون. شنو نجبدو ليماج لاتريفي ايماج اللي كاين في الكلاس بحال هكا. وغادي نريتورنيو شنو نريتورنيو؟ السميه ديال الفيو، ديك الفيو، يعني هاد الفيو كتريتورني ليا. دابا هنا غادي نجيو انستونسيو واحد لوبجي ديال هاد لوبجي كلاس ايتيديو. انستونسيو واحد ليست ديال لي زيتيديو. نديرو اراي ليست. التيب ديالها شنو غادي يكون؟ التيب ديالها ايتيديون. هادشي معروف نسميوها ايتيد مثلا. شتو بحال هكا. وغادي نديرو واحد لابيل ديال هاد الكلاس ادابتر كلاس نسميها مثلا ادابتر كلاس
تو بحال هكا غادي انستونسيو في وسط هاد حيت في الكرييت فين كيكون كلشي فين كتكريت انستونسيو هاد الكلاس انستونسيو كلاس ايتيديون equal new array list de type étudiant وناجوتيو في هاد الليست في هاد الارراي ليست اجوتيو دي زاليم شنو نديرو كنديرو étudiant دوت اد étudiant الاولاني غادي انستونسيو لوبجي الاولاني نيو étudiant شنو نسميوه يعطينا لو نو نسميوه مثلا جيني برينو ريوضان نديرو لاج ديالو مثلا 19 عام شنو نديرو ليماج كيفاش نجبدو ليماج هنا نستو هنا بعدا بوين فيرغول كيفاش نجبدو ليماج هنا يا اما كندخلو ار دوت اي دي دوت السميه ديال ليماج هنا غادي يطلع ليا هذيك ليماج اللي كاينه عندي ديجا في الانف انا بغيت يطلع ليا بليز يور ايماج شنو غادي ندير غادي نجي لهنا غادي نكري واحد طابلو دي زونتي داكشي علاش كرييت ايماج دو تيب اونتي نكري واحد طابلو دي زونتي طابلو انت طابلو دي زونتي نسميوه مثلا ايماج بحال هكا وغادي نديرو في هاد الطابلو واحد الاراي شنو تكون في هاد الاراي يكون فيها كاع دوك لي زيماج اللي عندنا تماك دراوبل غادي ندخلو ايماج دراوبل دوت ا فيرغول ار دوت دراوبل دوت بي دخلنا ليماج الثانية فيرغول ار دوت دراوبل دوت سي عندي ثلاثة ديال لي زيماج نخدمو بثلاثة ديال لي زيماج يبقى يدخل لي هنا الا بغيت دابا ندخل هاد الاليمون شنو غادي ندير غندير فقط ايماج السمية ديال هاد الطابلو وغادي ندير شنو غادي ندير بحال هكا غادي ندير ايماج دو زيرو شنو دخلت لهاد الاليمون الاولاني هاد ليماج الاولاني درت ايماج دو واحد غادي ندخل الاليمون الثاني نفس الميثود غادي اجوتي ثاني ندير مثلا كورو ندير اجوتي مثلا ليماج الاولانيه رقم واحد يعني هادي بي ندير هنايا نمشيها مدارة ندير هنايا مثلا 29 27 مثلا هنايا 29 89 33 اجدت فيها ليماج الثانية 0 1 2 نكوبي ونكوليو باش نعمرو الليست ديالنا بحال هكا دابا انا شنو خاصني ندير هاي الليست ديالي شنو فيها بزاف ديال لي زيليم دابا هاد لي زيليم اللي كاينين هنا خاصنا نحطهم في الادابتر شنو قلنا نصاوبو واحد الكونستريكتور هنايا لا يبقى حدين انستونسي يبقى اجوتي ليا الليست نجيو لهنا غادي نصاوبو كونستريكتور ديالنا اوفررايد نصاوبو هنا كونستريكتور نديرو بابليك السميه ديال الكونستريكتور ادابتر كلاس مثلا هو هذا ندير الكونستريكتور شنو ياخد ليا الليست الراي ليست التيب ديالها شنو يكون التيب ديالها ايتيديون نسميها مثلا غادي انستونسيو هنايا شنو نديرو داز دوت ال ديك ليست ديال لي زيتي شنو تساوي ديك لاتريبي ايتيديون هادي عاديه انستونسياسيون عاديه لافيكتاسيون يعني كنينيسياليزيو لي فالور ملي غادي نحطو هاد ادابتر غادي ناجوتي هاد الادابتر شنو سميناه هنا ديجا هاي حتى الكلاس ادابتر يعني الانستونسي لوبجي ديالو غادي نخشي فيه ديك الليست يعني الادابتر بحال هكا ايكوال نيو ادابتر كلاس وغادي نانستونسي ديك ليتيديون ديالي ديك الليست ديالي هادشي لحد الان معروف شنو غادي نديرو دابا غادي نخدمو احنا حطينا في الادابتر اوتوماتيكمون دابا غادي نطلعو شنو خاص يطلع في شي ليست فيو هاد ليست فيو فين نديرو نمشيو لاكتيفيتي مين اكتيفيتي
نديرو شي ليست فيو نجليسيو، ولكن هادي ما نرجعوش مبقاش كونسترينت، نرجعها مثلا لينيار ولا غولاتيف بحال لينيار لايت بحال هكا. وغادي نحيد التكست اللي كاين هنايا، وغادي نزيد نجليسي واحد ليست فيو يعني داكشي كله اللي حطينا غادي نحطو في هاد ليست فيو. هاي ليست فيو طلعت عندي. التيب ديال اي دي ديالها شنو نسميها؟ مثلا ليست ايتيديو بحال هكا. هنا خاصنا ندخلو ليها حتى هي من اكتيفيتي كرييت. غادي نحاول كيفاش ندخلو ليها. غندخلو ليها باش نحاولو باش نديرو ليست فيو. التيب ديالها شنو يكون؟ التيب ديالها ليست فيو نسميوها ال نسميوها ليست فيو بحال هكا. نسميوها ليست فيو بحال هكا. شنو كتساوي؟ شنو غادي نديرو في هاد ليست فيو؟ غادي نجبدو داك الليست فيو اللي كاين عندنا نفس الميثود، كنكاستيو على الليست فيو. شنو كنجبدو؟ فاند فيو باي اي دي، حيت كنجبدو الفيو باي اي دي. شنو كنجبدو؟ ار بوين اي دي بوين شنو سميتها؟ ليست ايتيديو. هي هادي، احنا جبدنا الفيو ديالنا بحال هكا. دابا غادي نحطوها في هاد الادابتر. ملي جبدنا هاد الليست فيو غنحطو في الادابتر. شنو نديرو؟ ديك الليست فيو دوت سيت ادابتر وغادي نسمي السميه ديال الادابتر ديالنا. شنو سميت الادابتر ديالنا؟ هو هاد كلاس ادابتر. ندير هنا بوين فيرغول. هنا دابا غادي نديرو الراه، غادي نشوفوها في هاد نيكسيس ا بي اي في الا بي اي 22. طلعو هنا ديجا. انا كانت عندي واحد التخربيقه في نيكسيس، غادي نحاولو كيفاش نخليوه ديمارينا كيسالي ديبوكا البويض ديالو. مزال مسألة. هنا انستالاسيون ابيكا كي انستالي ديك لابليكاسيون ديالي. هنا يطلع ليا حتى لهنا مزيان. المهم طلع ليا ليماج، طلع ليا السميه، طلع ليا كلشي. انا بقى غير بارتي ديزاين. يعني دابا غادي نحاول كيفاش نقادو هادشي. نديرو ليماج يطلع، نكبرو فيها شويه ونديرو شي بيدين نمشيو لهنايا انفو. شنو غادي يطلع في ليماج؟ نديرو فيها مثلا 60 ونديرو هنايا 60. وغادي نديرو في الهوريزونتال هنا غادي نديرو اندرويد دوت بيدين نديرو مثلا 5 دي بي بحال هكا. كيفاش يطلع لي الديزاين؟ هنا نديرو بيدين حتى من ماشي نديرو راب كونتنت، نديرو راب كونتنت فونت فاميلي سان سيريف تكست سايز نديرو ليه مثلا 16. كودي بولد نورمال ندير ديك مزيانة. كونتنت هنا نديرو مثلا في التكست فيو ندير ويد 40 دي بي ولا 49 دي بي. لايت 49 دي بي. كمزيان. ندير المارجين ليفت، نمشيو للتكست فيو الاولانيه ندير المارجين لا مارج اللي يكون بيناتهم لايت مارجين. ندير لايت مارجين نديرو المارجين
مارجين شحال نديرو في المارج؟ نديرو 2 بيكسل، 2 بيكسل، 2 بيكسل. نديرو مارجين تيري ليفت، كيطلع لي لايت مارجين. صافي نحاول كيف نشوفوه بحال هكا. نشوف الاب بي اي ديالنا. هكا مزيان، هاي طلعت ليا مزيان. هاهي الليست ديالي فيها جينيريودان كورو ومشيا، وهادو كنتعاودو نقدرو نديرو بزاف ديال لي ليست مزيان بحال هكا. دابا شنو بقى ليا؟ بقى ليا خصني نكليكي اليمون هنايا. شنو يطلع ليا؟ السميه والكليه. شنو غادي نديرو هنايا؟ نمشيو لاكتيفيتي وغادي نمشيو لديك الليست. السميه ديال الليست شنو سميتها؟ ليست فيو. ليست فيو كندير بوان سيت اون كليك ايتم، سيت اون ايتم كليك ليستنر، سيت اون ايتم ليست، وندير نيو ادابتر. السميه ديال ادابتر فيو كنانستونسيونا ادابتر اوتوماتيكمون كليكي غادي يطلع ليا كاع لي ميثود اللي كاينين هنايا. ملي حتى كليكي على داك ليان غادي يطلع ليا هادشي. شنو غادي يدير ليا؟ غادي يجبد ليا الفيو ديالي تكست فيو. نحيدو من هنايا فين يكون، يجبد ليا لون فاند فيو باي اي دي. يجبد ليا من داك الادابتر من داك الليست. ما يجبد ليا غادي نديرو مثلا تكست فيو، تكست فيو لونو نديرو تساوي، نكاستيو على التكست فيو حيت خاصنا نجبدو، ونديرو فاند فيو باي اي دي، وغادي نديرو ار دوت اي دي دوت لونو دوت سميه ديال التكست فيو. ندخل ليا السميه ديال الاي دي ديال التكست فيو ماشي سميتها لونو. نجبدو حتى البرينو، جبدو حتى البرينو اللي سمينا التكست فيو الثانيه. نجبدو لاج، نفس الميثود اللي كاينين هنايا لتحت. هنا لاج، هنا البرينو، هنا التكست فيو 2، هنا التكست فيو 3 بحال هكا. غندير واحد تو اس تيطلع لي ضروري غادي يطلع لي بيبليكا اندرويد ويد كيت تو اس. شنو سميت تو اس؟ نديرو تو اس ايكوال، ماشي ايكوال، تو اس دوت سيت دوت ميك تكست، تو اس دوت ميك تكست وغادي نديرو هنايا الكونتكست ديالنا. السميه ديال الكونتكست ديالي ما نديرو ديس، ما نديروش، نديرو get context application ولا get application context. هنا نديرو لاش، نديرو لو نو اي، نديرو ليسباس لو نو اي، نديرو واحد ليسباس ونكونكاتينيو مع من مع لو نو، وغادي نديرو بلاس، نديرو اسباس نكونكاتينيو مع من مع البرينو، نسميوه مثلا نديرو برينو، نديرو دو بوان، نحيدو الثنائي نديرو دو بوان حسن، نديرو واحد كونكاتيناسيون، نديرو اسباس مع من مع البرينو، السميه ديال هاد لاتريبي، ونزيدو تالاج مثلا سون اج اي دو بوان، نديرو بليس ديكلاج. هنا مازال مكملناش، شنو غادي نجي نزيدو؟ غادي نزيدو الديراسيو شحال غادي يبقى ديال الوقت باش يبان. وغادي نديرو تو اس دوت لاند دوت لاند، تو اس دوت لاند تير لونغ بحال هكا. وغادي نديرو خاصها تبان، نديرو الشاو دوت الشاو حتى لهنا مزيان. غنتيستيو دابا، غادي نشوفو كومبيليو في هاد البيكسل ا بي 22.
هنا مزيان، حتى هنا مزيان. هاد هي لابليكاسيون ديالي، اول ابليكاسيون ساهله. حتى كليكي هنا ما طلع لياش. علاش ما طلع لياش؟ شنو درت ليه هنايا؟ علاش ما طلعش؟ حيت انا شنو جبت الاي دي، جبت اسمي ديال الاي دي. شنو خاصني ندير هنايا؟ ندير بوان جيت، سمحوا لي ندير هنا بوان جيت تاكس، بوان يعني جبت ليا داك التاكس، جيت تاكس بوان جيت تاكس. هنا غادي يجبد ليا التاكس. نعاودو نجربو نتيستيو. هكا مزيان. الا كليكينا مثلا هادشي ما دايره، شي طلع ليا نو كورو. باش كليكينا هنايا كورو برينو ريودان اج 27 نو 11 كورو. هنا ليس فيو هاد المارجين هو اللي داير هاد المشكل. المارجين اللي درنا هو اللي داير المشكل. المارجين اللي درنا هو اللي كيدير المشكل هنايا. نرجعو ليه نقادو. كيما في الانفو نحيدو كاع حنا هاد المارجين. صافي هكا مزيان. تيستيو. تعطلنا واحد شويه في الشرح، ولكن المهم هو تستافدوا من هاد الدرس. نجيني ريوضان اج 19 كورو ريوضان هي نود ليرور كاين ايرور هنايا. لاج دوت جيت تكست تو اي. هي هاديك صحيح، كلشي صحيح. هنايا كاين شي ايرور معرفتوش. صحيح هادشي كلشي صحيح. كلشي دا مزيان. حتى لهنا غادي يتوقف الدرس، إلى درس آخر إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.